انا بقت الكافيه بتاعي الخالو باسم. لو عايزين تفهموا ايه اللي حصل بسرعه كده، انا واقف قدام الكافيه بتاعي اسمه لوكا دوما في مصر الجديده في الماظه. حلو. كلمت خالو باسم في التليفون وقلت له يا خالو باسم لازم تجي لي فورا، عشان من النهارده انت الاونر الجديد قدام الاستاف، عشان انا عندي مشاكل كتير قوي مع الاستاف مش عارف احلها. هي مشاكل تافهه وبسيطه، بس انت راجل خبره، راجل تعرف ازاي تدير المطعم، فانا هقعدك مع الاستاف وتحل مشاكلهم لان انت الاونر الجديد. وانا مش عايز اكمل البيع عشان ما احرق. قبل ما نبدا الفيديو نعمل لايك وسبسكرايب ونشوف ايه اللي هيحصل في خالو باسم. كارثه. تعالوا نروح نشوف الفيديو. عامل ايه؟ اتفضلوا اتفضلوا. ربنا يخليك. اقعد هنا. اتفضل يا ايه باشا. الاخبار؟ يا رب خير ان شاء الله باذن الله. عاملين ايه؟ محمد كله مية؟ باسم الاونر الجديد، هو صاحب المكان دلوقتي. ها شوف بقى الاستاف مين اللي عنده مشكله. بس ماشي، اللي عنده مشكله هاته، بس لو حد عنده شغل طبعا مش هتجيبه شغل. تمام؟ أكيد عشان يا المكان فندم. هادي يعني مفيش حاجه. أكيد يا انت فندم. جايين متاخر عشان كده. اكيد يا فندم. هجيب لك الالف. والله خبره. الخبره دي محتاجه جايبك عشان بص كلها مشاكل تافهه، مشاكل عبيطه اصلا. بس انت هتحلها. الموضوع ما بيتقسم كده، ما بيتقسم كده. يا فندم جبت الاستاف. اتفضلوا. ايه ده؟ اهلا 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 اهلا. ازيك يا حبيبي؟ عامل ايه؟ اتفضل اتفضل. ازيك؟ عامل ايه يا جميل؟ شرف بيكم. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. اهلا اهلا وسهلا. اقعد اقعد. ايه انت اسمك ايه؟ انا عمر ماسك البريستان. عمر اللي ماسك البلاستيك. ازيك يا عمر؟ انا شفتكم كلكم على فكره، بس انا يعني مش حافظ الاسماء، مش حافظ الافندي ده عشان عامل فيها قلم قبل كده. عمر الباريستا، واحمد شركه الشيشه، انت بتاع الشيشه انا عارف. ومحمد الكاشير بتاعك. انت ماسك الكاشير؟ يا نهار اسود. وايه كمان؟ مدير ماليه. مدير الماليه؟ يا فندم. لقيتش الا ده بس بص شكله كلهم شطار. طيب يا حبايبي بصوا يا جماعه، هو مفيش حاجه هنا، احنا كلنا اخوات. استاذ باسم الاونر الجديد. يا عم خلاص يا عم. أي انت مشكلة بتعايرني ولا بتقول لهم؟ لا انا بقول ماشي. اي أنا مش مشكله أونر، عندكم مفيش. قد كده ماشي. مع مستر باسم. احنا يا جماعه بس المبدا مفيش حد، احنا كلنا اخوات. تمام؟ سواء عمرو او انا او انتوا، ده مكانكم يعني. فانا جاي انا ماليش دعوه خلاص، انا ماليش دعوه. طيب أنا ماليش دعوة. ايه ده؟ طيب. انا جاي عشان اسمع المشاكل، لان طبعا في مشكله ترافيك عندكم، وعمرو بيبلغني حاجات طبعا في الارقام اللي بتخش قليله وكده، فقلت اجي اقعد مع الناس المختصه واعرف ايه المشاكل ونحلها سوا. فممكن واحد كده ممكن نبدا بعمر، مش كده؟ مشاكلي؟ الماديات ولا مش ماديات؟ يعني بص، انا عايزك تقول مشاكل واحده واحده وانا اسمعك، يعني انا اعتبرني اخوك كبير يعني. اول حاجه الاستاذ عمرو بيجيب لي نوى البلح نوى البلح؟ ماله نوى البلح؟ عشان اعمل بيها غش بلبن. البلح مفيد ولا مش مفيد؟ لا ثانيه واحده. رد عليا. غش اصلا بن يعني ايه؟ مش يعني تطحنه مع البن يعني؟ نوى البلح مع البن. هو عايز نعمل كده. البن اللي هو التركي بتاعنا؟ وانت بتعمل كده؟ لا. طب وانت بتقول له اعمل كده ليه؟ انا قلت له اعمله انا ما بيعملوش بخصم عليه. تخصم عليه ايه؟ انت بتقول له نوى البلح. نوى مش نوى البلح. هو البن البلح ايه؟ هو ايه اللي بيتاكل مع القهوه؟ مش البلح. ايه يا ابني علاقه القهوه العربي حاجه فايده. ده بيتكلم في القهوه وبعدين هو حتى القهوه العربي هتاخد معاها نوى؟ انت بتقول اي كلام؟ ايه المشكله؟ هو بيتاكل ما بيقفش طب زي استنى انت ما تتدخلش بقى في كلامي، اتفضل. بيخليني اعمل كوكتيلات غريبه. يعني عايز نعمل عصير بقدونس وكرفس. عصير بقدونس؟ انت عصير الجسه اللي عندكم ارانب يعني ولا عشان ايه؟ الكلى دي حاجات مفيده. يا ابني هو انت فاتح دار رعايه ايتام؟ هو مركز طبي؟ ده كافيه يا حبيبي. ايه وانت بتعمل عصير بقدونس وحد بيطلبه؟ خلاص. يعني ما بتعملش الحاجات دي. ومشكلتك ايه تاني؟ القبض. ايه بقى؟ شغال هنا بقى لي 4 شهور. ما بقبضش. مشكله بسيطه جدا. وخصومات بسبب ان انا ما بعملش الحاجات دي. ايه بقى؟ يعني ليك فلوس؟ كام بقى؟ 20,000. مستر باسم هيدفع. خلاص خلص الموضوع، موضوع بسيط يعني. هو الاونر الجديد هو اللي هيدفع. خلاص يا عمر، الموضوع بسيط يا عمر. يعني انت ليك فلوس وبتخصم لك عشان خاطر مش عايز تنفذ اللي بيقول عليه عمر، اللي هو اصلا كلام عبط. يعني ده اللي قالوا لك ده كان يعني كلام عبط. نوى بلح وايه؟ وعصير بقدونس. تمام. وبتقول لي بتخصم. تفتح مزرعه ارانب كده، مش بتفتح كافيه. خلاص يا باشا حل معاك. احمد انت قصه شيشه، انا شفتك قبل كده اتعرفت عليك بس. شركة شيشة مختصة بروفيشنال. ما شاء الله. مسكنا أماكن كتير. بس مستر عمرو بيطلب منك حاجات غريبة. برضه؟ ايه بيطلب منك بقى؟ ايه بيحط تفاح على يا ريت. امال ايه بقى؟ هو بيطلب مني شيشة بطعم الفراخ المشوية. عندي كوليسترول يا خالد. وعايزني احط تعبان. له عليها حاجات غريبة. ايه؟ عايزني احط له عليها تكيلة مع ويسكي. ده عايز تندر بار. طب وانت بتعمل ايه؟ بتجيبها له ازاي دي؟ مش فاهم. مش عارف.
يعني دي مشكلتك بس ان هو بيطلب لا منك. من غير كده. ايه؟ هو في اليوم بيجي يشرب مني 600 حجر 600 حجر يا احمد؟ في اليوم. 590 حجر اللي يا دوب اللي بطلبه. انت كده بتقول اي كلام، ده إيه؟ اكيد مش في اليوم يعني. انت ايه ترتيب الهرم الكبير؟ ايه ال 650 حجر؟ وانت ايه صدرك ده ولا سقف؟ انت بتصب سقف ايه ال 650 حجر؟ بتقولوا ايه انتوا؟ يعني انت بيطلب منك أنا ما عدد باخدش كبير يعني من الحجاره. في اليوم يتوصل ل 600 حجر. ده لاصحابه يعني. لا ليه هو لوحده بس. ده بيمسك اللي يتف عليه ويسيبه يعني ولا ايه ده؟ يعني ايه المشكله طيب؟ ايه المشكله يا احمد انا اخد 600 حجر؟ عادي. او الحاجات دي بقى انتوا ايه حساباتها الماليه عندكم؟ لا هو ما بيحاسبناش عليها وبيرسلني ان انا مش عايز نعمل له، آه. عايز نعمل له حجر بطعم الفراخ المشويه على الكيلو. انت تعبان، انا تعبان، انت اتخبطت في دماغك في الكومودينو وانت طفل؟ انا تعبان، ايه اللي انت بتقوله ده؟ تعبان عندي مشاكل وهو بيعمل عنده مشاكل تروح تتعالج، مش تقول له اعمل لي فراخ مشويه. وانت خلاص شغال هو مهاتم بتديك فلوس يعني؟ ليه كام يا احمد؟ انا ليا 30000. خلاص مستر باسم هيحاسبك عليه خلاص. يا ابني وانت جايب معاك الولد ابن طلال ده يا ابني، انت بتقول لي مستر باسم هيحاسبك عليه؟ بس باسم انت هيحاسبك عليه. الاونر يا باشا الجديد خلاص. ايوه مش لما نعرف الاول اعرف ايه الماليه هنا فيها ايه والخزنه فيها كام وافهم القصه ونحل مشاكل الناس مشاكل دي. تافهة مش كلها. دول الناس ليهم فلوس. مشاكل انت بسيطه. بتخليهم مكملين شغل بدون تديهم فلوس التعبيط. ما انت هتديله خلاص حلت المشكله. قول يا محمد. ايه محمد انت بقى شغال ايه؟ قلت لي ايه؟ كاشير ومدير مالي. حلو. عايزك واحده واحده بقى تقول لي انت ايه مشكلتك بقى مع عمرو؟ كنت ما بقبضش فلوس، بقبض اكل. بتقبض اكل؟ الاكل يعني ايه؟ لا اشرح بواقي لك. اكل. يعني انت بتاخد مرتب؟ ما لا. تاخدش، بتاخد بيه بواقي اكل. بواقي اكل. حد لاقي ياكل؟ يعني الراجل ده بدل ما ياكل اكل كريمي يعني بياخد مرتبه. هو انت سبيع عندك هنا يعني مثلا واخده عندك عبد؟ وايه اللي بتقوله ده؟ لا يا ريت عبد. امال ايه؟ جارية. كمان ايه بيطلب منك حاجات مخله ولا ايه؟ لا مستحيل. والله ليك فلوس؟ ليه فلوس كتيرة. كام بقى؟ 60000 جنيه. 60000 جنيه؟ مستر باسم هيحل لك المشاكل يا جماعه، ما تقلقوش المشاكل كلها. امن بالله انت قرأتني في مستر باسم ده اللي انت عمال تتكلم فيه ده. طيب محمد انت يعني انت مشكلتك فلوس. فلوس. في مشكلة تانية. ايه بقى؟ بيقول لي روح اشتغل الهرم ايوه. عشان الناس تعرف تصمم راس وتديزاين الراس. مين ديزاينر رأس؟ انا. انت ديزاينر رأس؟ يا فندم. هو مصمم في بره مش في ده مصر. مصمم يحبسنا. هو. هو ايه انت عايز تجيب رقاصه يعني؟ هنجيب فقره من نوع من انواع التسويق يعني تسويق السمعه تقريبا مش عارف. انت هتجيب رقاصه هنا؟ وعايز ان انا ابقى انا مشرف؟ ماليش دعوه، انا دي كلها افكار، انت بقى هتدير الامور دي، انت الاونر ماليش انا دعوه. عايز ديزاين راسه حلوه جميله. انت عندك ديزاين رأس حلو؟ هذا حابب تشوف. وري له حاجه يا محمد من الحاجات اللي كنا هنعملها يوم الاحد. ها اوري لك راسه غربيه على خلي شرقيه. لنا بس المدير بعد اذنك عشان موضوع النيابه بتاع يوم الاحد. هنبعت له البطاقه بتاعت مستر باسم نشوف موضوع نيابة؟ لا في 12 في نيابه عليك نيابه يا فندم، بقول لك بعدين حكايه. تعالى بس هنا يا محمد كده جنبينا ووريني انا حابب تشوف الراس، اول حاجه غربي ولا شرقي؟ حابب تشوف ايه؟ حاول تدمج ما بين هو ده بقى ده بيتكلم جد يا جماعه؟ اهو يا شوف، اول حاجه تعمل كده، اه بعدين تعمل كده. اه ايه رايك؟ حلو قوي يا محمد. ده مجنون. مجنون ليه يا فندم؟ كويس انا خلاص. بقدر ده كويس. والله اقول لك على حاجه. اه. انت مش طبيعي. انا طبيعي والله يا فندم. والله صناعي. والله زراعي ولا انا من ساعه ما حكومي؟ شفتك فوق وانا مش مطمن على فكره. ليه يا ايه ده يا فندم؟ ابني ده؟ شاطر في الشغل. لا انت تديله فلوسه وربنا يسهل له طريقه. يجيب لنا زباين. يجيب لكم زباين، ده جاب لكم الكافي هنا. حابب تشوف الانجاز بتاعي يا فندم ولا مش حابب؟ انا مش شاكك فيك على فكره من ساعه ما حتى ما بهزرش، انا شاكك فيه هو بجد. يا مش جماعه طبيعي والله يعني. الموضوع بسيط واحنا عايزين نحل المشاكل بس اللي موجوده عشان الناس بصراحه. ايه المشاكل موجوده يا ابني؟ انت اللي بتقوله ده واحد طالب منه يغش والتاني بتاخد منه 9000 حجر في اليوم والتالت عايزه يجيب لك رقاصه وبتديله بواقي اكل. ايه ده؟ ودي اداره مكان؟ يا فندم دي مشكله انا بقول لك عليها. ارباح الشهر كله 30 فرخه و30 طعميه. بايع في الشهر كله 30 فرخه؟ و30 طعميه. 30 طعميايه؟ اه. ده انتوا مجانين هنا بقى. مجانين ايه ده؟ ايه علاقه الفرخه في بالطعميه؟ واحده كلاها هو. فرخه؟ طعميه انا ايوه بس ما حسبش عايز عليها. عشان نحل الموضوع. يا عم استنى لما اشوف موضوع 30 فرخه و30 طعميه. يا عم انت جايب لي التابع الدمياطي الشبراوي قاعد معايا بيقول لك 30 فرخه و30 طعميه، الكلام ده انت كاتبه؟ لا في ريبورت. في ريبورت مسجل على السيستم. والله. والله. وايه علاقه الطعميه بالفراخ يا محمد هنا في المكان؟ ما هو اللي يدير، هو اللي يطلب اوردرات. انا اللي باخدهم من الحاجات دي. تاخدهم فين؟ هو مصنع كراسي تاخدهم لا فين؟ انا بطلب اوردرات يعني دي كلها مشاكل. الاداره موجوده جت خلاص، احنا كل اللي فات ده كوم واللي جاي. لا انت كده عايز هنصفي حد. حساباتنا النهارده باذن الله مع مستر باسم.
هتشوف انت هتحول لهم فلوسهم، هتدي لهم كاش، هنعمل حوله مش لما اقعد مع الاستاذ هو أنا يقول لي مش ايه عارف الفلوس؟ أنا بيتصل- انت عندك فلوس في الخزنه؟ عندي 2 جنيه 2 جنيه؟ 2 جنيه. ده ايراد امتى ده؟ ازاي 2 جنيه يعني؟ انت الزبون اللي جبت له كده طعميه واحده بس النهارده ازاي 2 جنيه؟ كان انا شايف 47 جنيه في الخزنه. 47 جنيه ده اخد 45 جنيه. ايه ده هو ده خزنه حسبتهم عليا؟ المطعم حسبتهم عليا. ولا ايه؟ ولا خزنه مالك ابنك؟ انت ايه اللي بتقوله ده ده؟ الايراد الشهر. ايراد ايه ده؟ شغل ابنه جالاكسي 45 هعمل ايه؟ اشتغل ابنه جالاكسي؟ اه خلاص احنا هنبدا، احنا صفحه جديده وهنبدا من اول. طب بصوا يا رجاله، الاداره الجايه مستر باسم ان شاء الله هيظبط طيب لنا. انا شايف ان في هبل في الموضوع. لو الكلام ده بيتم ففي هبل في الموضوع. اللي اقدر اقوله لكم يعني ان موضوع فلوسكم ده لازم هيتحقق النهارده هيتحل النهارده. انت انت معاك فلوس يعني ولا لا بقى انت بقى ان شاء الله الاونر هيتصرف ان شاء الله. تعرف ان انا هدك دماغك دلوقتي. طب يا رجاله بصوا توكلوا انتوا على الله دلوقتي، كلوا على شغل وانا هتصرف مع الاستاذ عاطف. شوف لنا بقى الموضوع اللي انا قلت لك عليه بتاع التسمم. تسمم ايه؟ ايوه يا فندم محتاج بطاقه. لا انت امين شرطه يا ابني. انا بعت لك على الواتساب يا حبيبي، كانت معايا. بعتيلي؟ ايوه ايه عايز بص بطاقة على في واتساب. إيه؟ انت عايز بطاقه في ايه يا ابني انت؟ عشان في 20 حاله تسمم ده. 12 يا محمد، انت عمال تزود في الحالات ليه؟ لا 12 حاله تسمم افتكرت. خلاص هو مستر باسم يوم الاحد ان شاء الله بالطعميه برضه؟ في النيابه لا بقى. من الفراخ. ايه الفراخ كانت مكشوفه بردت ولا ايه؟ لا من الانفلونزا. انفلونزا؟ اه هو ده حقيقي ولا كرتون ده؟ هو مش عارف بس يفهمك، هو بقى حصل كده شويه مشاكل كده في الاكل والحاجات اه. كده. المهم يعني ان في مشكله كده. ايه المشكله كمان؟ عايزينك يوم الأحد. يا ريتك تشوف الشيف ايه بقى يا شيخ؟ بيعرى على الاكل، العرق بتاعه بينزل على الاكل. ايه بقى دي فيها مشكله دي كمان؟ طبعا عشان انت كلام مش هينفع اقوله. ماشي ماشي يا ولاد ماشي. اهم حاجه فلوس. لا فلوس هتيجي. لا يا حبيبي يا حبيبي ان شاء الله خير. النهارده باذن الله. لا هو انت كمان النهارده. خلاص مش عايزني؟ لا مش عايزك. انا مش عايزك. هنديك الفلوس يا محمد النهارده. لما شفتهمش مصور. ان شاء الله ما عندك قصدي يعني. يا عم يا ريت ما تبص. ايه ده يا ابو ده؟ ايه ده كلام جد؟ مش هديك شايف ان انا شغال معاك اعمل ايه؟ وعايزين فلوس اكتر ولا هجيب ولا هجيب. انا بجد ما بكسبش اي حاجه. حاول تتصرف في الموضوع. حل الموضوع. حل ايه من اللي انت بتقوله ده؟ انت عمرك في حاجه في دماغك؟ انت جايب ستاف بتديله ما بتديلوش فلوس وتطلب منه طلبات غريبه؟ انت بتتكلم جد؟ طب اعمل ايه طيب؟ وبعدين ايه ده؟ الكائن ده مش طبيعي على فكره. ده مش طبيعي يعني هتدفع عايزين طيب دول. الفلوس ولا هتعمل ايه؟ ادفع لك فلوس ايه يا عم؟ مش انت الاونر يا خالد، خلاص هم عرفوا. انت صدقت ان انا الاونر ولا ايه؟ ده مش انت هتحل مشاكلي دي خلاص. ماشي نحل مشاكلك دي. انا هنعمل سيستم جديد. هو السيستم النهارده ان شاء الله عشان نبدا صفحه جديده هتدفع الفلوس خلاص. انا بقى راح مشوار كده عشان نتاخر وهسيبك معاهم بقى ماشي. حل بقى المشاكل وكده وانا واثق فيك والله. انت اخر عشان خبره وكده هتعرف تحل معاهم كلهم. انا قاعد هنا جنبك مع مساء الخير. ازيك؟ ايه الاخبار؟ عامل ايه؟ انت فاكره جست؟ امال ايه ده؟ ده من عصابه معانا. انت صور؟ اديني من صور صح؟ والله العظيم انت عيل قذر. ايه والله عيل قذر. فاهمك حاجه والله. بص بما ان انت اونر فانت اللي هتحل المشاكل. ابو بكر تعالى. فاكره جست؟ انا فاكر. يا ابني انت بتعمل ايه؟ ده انت حتى الجست مجننه معاك؟ ابو بكر الواد ده على فكره لازم يروح الحميات. ده بتاع الحميات ضروري. ده مش طبيعي. طبيعي ولا علمي؟ لا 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 لا. الحياه حلوه يا فندم. باشا والله العظيم منور المكان. يا جماعه دي اول زياره لخالو باسم في الكافيه عندنا. اول زياره واخر زياره. والله يا عمرو انت مش عارف. زيارة من 9 ل 12. ده عمره ما ربنا يعدل حالك ابدا. تحب تاكل ايه؟ يعني انا خلتني ابقى يعني بعد الفكره الكويسه اللي كنت فاكرها واخدها على الصف. حتى الصف بتاعك مجنون زيك. يعني العيال دي كلها فيك، حتى الزباين فيك، مقدر كل الناس. الصف جوه اصلا. لا والله. جننتوه والله حرقك. والله جننتوه وجننت عيالك وجننت داليا. الله يخرب بيتك. خلاص يا عم انت لسه بتصور.